بعد نهاية المباراة جاو لنا بعض اللاعبين، من بينهم جا لنا سليماني، جا لنا حتى لعندنا، قالنا انتم منافقين. اسمع مليح يا الشعب الجزائري، يا الجمهور العظيم، قالنا انتم منافقين. سليماني قال انتم منافقين. احنا رجعنا له يا سليماني، نقول لك live، انت هو المنافق الكبير. انا l'Algérie ماشي تاعك ولا تاع روراوه ولا تاع ليكانس ولا تاع l'Algérie، تاعنا كاع. حنا نديبلاصو بدراهمنا وحنا نموتوا على الخضراء، ماشي ديالك خويا، ماشي ديالك، وانت هو المنافق الكبير. والسلام عليكم. وعلاش بصح محمد ريح معاه، علاه محمد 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 محمد. احتراف يا ماشي. اسمع محمد.